أهلا بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق بأسئلة وأجوبة حول البيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين بيتك يا أخي؟ بيتي في مدينة آبد أباد. هل أنت من هذه المدينة أبا عن جد، أم أنت من نزلاء هذه المدينة؟ أنا من هذه المدينة أبا عن جد. هل بيتك ملك أم استئجار؟ بيتي ملك والحمد لله. هل بجوار بيتك سوق؟ نعم، بجوار بيتي سوق مركزي. من يسكن بجواركم؟ يجاورنا ابن عم لي. كم بيتا في حيكم يا أخي؟ في حينا حوالي 500 بيت. من أي قبيلة أنت؟ أنا من قبيلة السادات. كم غرفة في بيتك؟ في بيتي 5 غرف. ما مساحة بيتك؟ مساحة بيتي 300 ذراع. ما عنوان بيتك؟ يا أخي، أسكن في مجمع سكني يسمى هارون، ورقم عمارتنا 13 وفي الطابق الثاني. أما رقم شقتنا فهو 25. يا أخي، هل يمكنك أن تخبرني عن أجزاء البيت؟ نعم يا أخي، بكل رحابة الصدر. هي أساس، آجرة، لبنة، باب، حائط، طبقة، غرفة الاستقبال، غرفة النوم، البهو، رفرف، خزانة، شباك، منفذ، فصيل، ميزاب، كنة، مغتسل، مستراح أو بيت الخلاء، جذع، عمود، ساحة، صالون، ممر، زاوية، سلم، جنينة، فسقية. يا أخي، هذه هي بعض أجزاء البيت. أشكرك يا أخي على هذه المعلومات، وإلى اللقاء. في أمان الله.